السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا اليوم عندنا vlog للحديقة. طبعا الحديقة مال ابو ناس، حديقة كلش حلوة، حصور لكم التماثيل وهاي، فما نطول عليكم، هسه احنا رايحين، يلا انتظرونا. طبعا شباب، اول مرة نشرب حليب ونروح لين شوي، الطريق طويل. طبعا شباب، هسه احنا قبل شوي طلعنا من البيت، هسه رايحين للحديقة. شباب، اشكركم على 62 مشترك، وان شاء الله نحو الافضل. طبعا هاي العلاقة جبت بيها وياي ما يخاف اعطش، لان حديقة ما شايل اي فلوس. طبعا شباب، هسه خلينا نعبر، هسه راح نعبر. طبعا هسه احنا عبرنا، تقريبا وصلنا الحديقة. طبعا شباب، راح اصور لكم الشارع والحديقة والتماثيل وهاي، فانتظرونا، راح تشوفون، وان شاء الله vlog حلو. طبعا شباب، بس احنا وصلنا الحديقة نفس ما تشوفون، بس راح اصور لكم المكان. شباب جاهزين؟ راح نصور المكان كله والحديقة هاي. واحد، اثنين، ثلاثة. بس ما تشوفون شباب، قعدنا يم هاي الشجرة، يم هذا الفي الحلو، شوية ونرجع للبيت ضايجين. يلا، طبعا هنا فد مريح يم الشجرة، تقعد تقرا لك شي دعاء وهاي حلوة، منها هدوء والدنيا ظهر، فد شي خرافي. شوفوا هاي القصر ورا. طبعا شباب، اشكركم وارجع واعيد على 62 مشترك، ان شاء الله نحو الافضل واكثر واكثر، واعذروني اذا شوي مقصر بفيديوهاتي. يلا هسه شوي خلينا نبقى على الحديقة. الناس قاعدة حلوة، ذولاك الناس اللي وراء، خلينا نقرب هاي. صار صعبة عليكم، ايش بي هذا؟ زينة خالي. شوفوا هسه الشباب، احنا راجعين للبيت. شوفوا هاي الحفارة، هسه احنا راجعين للبيت. شوفوا المنظر ايش قد حلو هاي اليوم. هسه احنا الزحلة بلا ما جهاد، بس ضايجين، شو نسوي؟ وي الله ايش قد حلوة، انفضحنا، الناس ظلت تتباع علينا. يلا شباب، راح للبيت. وهاي الحديقة كلها من هناك. شوفوا هذا الولد ايش قد حلو، لا لا اخذ وردة. طبعا شوفوا هذا البيت، اتمنى يصير بيت يخبر حلو. طبعا شباب، احكي لكم الصدق، والله انا كانت مالي نية اروح، لان ضايج ومالي نية اروح الحديقة وحارة هاي، فعلمودكم رحت. فان شاء الله يا هذا البطل الماي، وطبعا ان شاء الله اعطوني like وهاي، ان شاء الله نحاول. واخيرا شباب وصلنا للبيت، تعبنا ودين حارة، لا عبالكم تصوير وهاي بسيط، بس حيل تعبت، مو حيل تعبت، اجتني القحة. شباب لا تنسون الدعم وال like وال subscribe، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.